السلام عليكم. اليوم نوري لكم خبز طاجين تاع ننا الله يرحمها عمتي. كنا كي ندخلوا من المسجد نصيبوا نشموا ريحته في كاع الدار. كي ندخلوا على 5 نشربوا قهوه به، يعطيها الصحه الله يرحمها، الله يرحمهم كاع اللي ماتوا ويوسع عليهم. انا في رمضان، انا في العشر الاواخر. الوغ ناديه اختي قالت لي ديري لي خبز طاجين تاع نانا، الوغ راني نديرو فوالا. الوغ انايا جي بري هاد لا ميزور راكم تشوفوا، نوري لكم لي زانغريديون. هنا جي بري اون غروند ميزور، طاس كبير تاع شربه نورمال مي الي ان بو شويه كبير. انا حبيت ندير بوتيتر زوج خبزات فوالا، دونك نوري لكم ابو بري فوالا. اللي يدير اون ميزور شغل سنيوه هكذايا مثلا يدير واحد طاس ان بو بلو بتي فوالا. دونك انا ندير هنايا 4 ميزور بين لا فارين و لا سيمول. دونك يفو د لا فارين، انا جي مي د لا فارين بيو، لا سيمول فين، لازم لا لوفور. درت انايا ان باكي اي دمي هكذايا تاع لا لوفور سيش دون ان بو دو سكري دو تياد. ندير شويه لو فان، الملح، الماء تياد، بيان سور الدهان. الوغ الدهان ندير زبده، وهنايا ثاني صبت مدينه تاع الجزائر الوغ شريتو السمن هذا فيجيتال تاع الجزائر. ندير بلوس هذا كو الزبده، سينو انا كون ما كنتش صبت هذا كنت ندير مارغارين والزبده، وبيان سور نزيدو شويه زيت فرانسيس. هذايا انايا نديرو كاع هذايا فوالا. وتخلطوا في لاباط 2 زو، نحو ان جون بور لو ديكور. انا هنا كوم جي اون غروند ميزور درت كوميم 4 او، دونك 2 جون 2 زو اونتي هنا مع لي بلون، ونحيت 2 جون دوف بور لا ديكوراسيون من الفوق. لي زاروم، alors le goût, les arômes c'est zeste d'orange, درت 3 orange voilà, مزهر، سانوج وحبة حلاوة فوالا. هادو هما كاع لي زانغريديون فوالا. دونك نبداو نخدمو. هنايا جو كونساي بور لا سيمول لا فارين. انا درت 3 ميزور دو فارين et 1 ميزور دو سيمول. وديروا la composition que vous voulez en sachant que la farine elle allège le pain ou la semoule تقلو شويه mais c'est ça qui lui donne le goût, c'est la semoule. donc لازم quand même ديروا la semoule minimum فوالا. لازم ديروا، تحبوا ديروا 2 ميزور تحبوا ديروا واش حبيتوا على حسب شحال تحبوه خفيف ولا ثقيل فوالا، ولا البنه اكثر تاع لا سيمول. انا درت 3 ميزور دو فارين هاد لا ميزور و 1 ميزور دو سيمول فين. وفي الدهان راكم تشوفوا هنا الدهان درت لا مارغارين اي لو بور، اون با دير دو فوا بلوس دو مارغارين، ماشي مارغارين مدينه هذيك تاع السمن فيجيتال. ونزيد ندير هاد الزيت، نكمل ندير هاد الزيت. صافي ميم با اون ميزور، ومن بعد تيك نشوف ولا خصني ولا نزيد. مي اون ميزور كومبليت سي بوكو، il faut faire quand même un peu moins de une mesure voilà. دابور الوغ نخلط دابور، نحط كلش لهنايا الكبير هذايا. عارفوا بلي بلوس ديروا لا سيمول بلوس لازم تعجنوا لاباط، خاطر هذا الخبز يحتاج للتعجين، لازم يتعجن شويه كمان هلا. راني نخلط مليح في زوج باش ما ننساش الملح، خاطر كل يوم اون طوندونس اوبليي الملح. الوغ ها ندير الملح ديروا كيما ديروا في الخبز، كيما ديروا في الخبز. انا ندير ان بو دو لو فان، مازال ما خلطت ما زدتلوش، دونك نجي نمد غير زوج. هذا لازم دوكا نعمرو بلا فارين يلو تياد، وندير له حبه تمره باش يكون عندي لو فان ان شاء الله الغدوه. ونخلي فوق البوطاجي لو فان والملح ولا لوفور ما لازمش يكونوا فريمون كونتاكت. لا وندير لا لوفور. وي باردون، كاين حاجه امبورطون نسيتها كوميم.
ان برانسيب قبل ما نرمي لا لوفور اي تو يلوغي فالو نرمي قبل الدهن، خاطر لازم لا فارين هذه كاع تتبسس بالدهن. الوغ قبل ما ندير الماء ان برانسيب افون لا لوفور نبسو لا فارين هذه كاع بالدهن باش تحسوا فوالا اسكو سي بون، اسكو خاصكم شويه دهن، اسكو مي سي با غاف. بون انا مازال ما رميت الماء. هذه ناديه اختي قالت لي ديريه خاطر وحشاتو. الوغ راني نديرو باش تشوف كيفاش. داك اللي قاعد لي يزيد نكملو هنايا. بون انا ما نشتش كتر دهن بو ما سي بون. فوالا ندير البيض. الماء زهر الفو با اوبليي، دونك انا نفرغ شويه ماء زهر هنايا في هاد الكيله ابوبخي. فوالا ابوبخي ندير الماء زهر واش نحب باش هداك جو ماسيغ بلي درت الماء زهر. ندير شويه حبه حلاوه، نزيدو نديرو شويه من الفوق وشويه سانوج، وندير لو زيست دو سيترون باردون دورانج. ندير الماء زهر شويه. فوالا زيد شويه وتياد. ما تشمخوش بزاف في الاول باش تعجنوه. سكو جو في فير هنا نهبط كلشي له باش نعجنوه. الريحه تاعو ما شاء الله يتشهي. عجنوه هكذا شويه وتحسوه طري في يدكم فريمون مع لا لوفور اللي درنايتو. نحط لي با دور فريمون نحسو طري. لازم نعجنوه هكذا شويه باش نزيدو له الماء. بوغ الزيت اللي حسيتو ثاني طري، دونك ما جي با بوزوان بلوس. هاد لو بان اسمو يا با دو سكر في هاد لو بان ابار لو بو دو سكر اللي درت في لا لوفور باش طلعت شويه. يا با دو سكر. حنا كنا ناخذوها مورسون نقطعوها ان دو مي ان بو دو بور اي لا كونفيتور دابريكو يجي ما يشبعش. ولا ما كاش غير ان بو دو بور خذوها مورسو قطعوها على زوج ان بو دو بور وشربوا القهوه تاعكم ما يشبعش.
فوالا انا ما نزيدلوش بلوس. دوكا نشربو بالماء. لو فور اللي شعلته ريشوفي ا 30 دوغري، راني شعلته وغير كي ندخلو باش يطلع نطفي الفور وندخل السنيوات تاعي. راكم تشوفوا لهنا بدا يطرى. لازم ديروا له الماء باش حتى كي الماء اللي راح تحطوه سيبوه يهبط هكذا شويه. هنايا مازال نزيد شويه ماء. نديروها هكذايا. هنا شفع عليها كنت دير هاد لو جيست هذاك تاع لي تطرب، ولو جيست هذا اللي تاع لي الجات لا بات سور لو بلون طرافاي هكذا وتشربها بالماء. تشوفوا لا بات كونت جلامي هي بدات سو ديستون، ça veut dire qu'on y est presque. Voilà, je pense هذاك الطعم. تشوفوا لا بات كي تحطوها هكذايا هي تمشي سايره هكذا، وهي الي توت كولونت. شوفوا لازم تكون لا بات هكذا كولونت. كي تكون كولونت معناتها لا سيدو وتجي طريه خفيفه وطريه. فوالا جو كخوا جو في نحطها في المول. هي en principe لازم ندهن شويه المول، مي جي ان بابي بور من تحت دونك نغسل يدي وندهن لي بور برك. لي بور ما درتش بابي. لازم تكون اسي السنيوه لازم تكون غامقه. السنيوه اللي ديرو لازم تكون غامقه كمان. هنا كاين واحد جو سي با 6 à 8 سنتيمتر دو بروفوندور، نعمرها مواتشي ابوبري 3 4 سنتيمتر وتجي تطلع كاع السنيوه هذه، تطلع كاع تغطي كاع السنيوه هذه اون برانسيب باش طيب. Pour la décoration, je garde toujours la même décoration اللي كانت دير لنا الله يرحمها.
une façon تفكرها. Alors elle prend du jaune d'œuf. En principe je devrais نستعمل le pinceau. صح انا ما نستعملش le pinceau. Je pense راني غندخل هنايا قبل. Alors ندير je décore avec du jaune d'œuf. دابا تحبوا ديروا بالبانسو ديروا بالبانسو. ندير شويه حبه حلاوه ندير شويه ساندويتش. La décoration, avec un verre, n'importe, et vous faites des boules. Et la décoration canana, alors je la garde. Je ne vais pas changer de décoration. Même la décoration, elle a un sens pour nous. Voilà, نخلصو. دوكا جو في ندخلو دوكا في الفور بريشوفي على 30 دوغري اي تان ويطلع بعقلو جوج سوايع 3 سوايع. ليسونسيال راكم تشوفوا لو نيفو وين كاين لاباط لازم يطلع حتى الكوف كومبليتمون هاد لي مول. فوالا بصحتكم وان شاء الله vous allez le réussir. السلام عليكم. راكم تشوفوا كيفاش طلع هنا الخبز. فوالا هاو طلع كوم جو فو. دوكا نخرجو جو بريشوف لو فور نديروها 200 دوغري ومن بعد نعاود ندخلهم باش يطيبوا. هاوليك الخبز هاو طاب. دونك درتوها 200 دوغري بريشوفي على 200 دوغري وطاب واحد اون فادير ان كار دور ابوبري ان كار دور وبعد شعلته غير من التحت. كمل طاب غير من التحت باش هكذا كيتحمر مليح من التحت. و دو توت لي مانيير الفوق كان ديجا سخون دونك يتحمر اوتوماتيكمون من الفوق. فوالا نخليه يبرد ونوريه لكم كي يبرد كيفاش يكون الداخل. باش نوري لكم كيفاش طاب. هنايا تحمر مي ماشي عاسي جو تروف ماشي عاسي. كان قادر يزيد شويه كان يتحمر اكثر من هذا الشيء من التحت. مي طايب طايب ان شاء الله. ريحته فريمون ريحته كي كان يطيب الدار كاع ما عمرها بالريحه تاع الماء زهر وكاع لي زاغوم لي فيه ماء زهر وحبه حلاوه وساندويتش وزاز دورونج. فريمون الريحه. صحتكم صحة سحوركم وصحة رمضانكم.